دونك فوالا تيليشارجينا لو لوجيسيال. par exemple راه هنايا il faut دوكا نديكومبريسوه، سوا توتيليزي الوينرار ولا توتيليزي 7-zip ولا نيمبورت كال لوجيسيال. تقدر كيما هنايا دير par exemple اكسترار فار هنايا ولا ب 7-zip دير اكسترار ايسي ولا اكسترار فار هذا الدوسي. داكور دونك يكري لكم ان دوسي تاع لو لوجيسيال، كليكو فيه نزيدو ندخلو هنايا فوالا اي تي كوميرسيال اكس او. هذا هو لو لوجيسيال. نقدرو نبحثو من راكورسي فار بيرو، انفاي فار بيرو، يطلع لكم لي راكورسي يسي ونكليكو عليه دوبل كليك. بار ديفو لوتيليزاتور المود باس سي ادمين مي نقدرو نشونجيو لي مود باس ولا نديرو دوطر يوتيليزاتور. باغ اكزومبل ميم بور الفوندور بور لي فوندور تقدر شاك يوتيليزاتور تاع لو لوجيسيال ديرلو الكونت تاعو. اوكي هذه لونسي لابليكاسيون باش ندخلو في اللوجيسيال، و دوزيام هذه باش ناجوتيو لي زوتيليزاتور. نمشي من سيرفر لوجيسيال كليك على لونسي لابليكاسيون، و هنايا هذا هو اللوجيسيال. نقدر نكبروه يكون بلان ايكران. دونك هذا هو في برودوي. عندنا منيو، عندنا ستوك، عندنا اشا و فونت و بارامتر. واش يهمنا بور ديبي هنايا في البرودوي. لازم نبداو بلي برودوي، ندخلو لي برودوي كليكو عليه. هنايا تطفيش لكم سي لا طابل تاع البرودوي و نكليكو اجوتي. نديرو ان اكزومبل باغ اكزومبل برودوي 001. نمشي من سي لارتيكل. هنايا لونيتي عندنا بليزيور يونيتي ولا متر كوب متر كاري ولا متر ولا عندنا هنايا لي فامي. نقدروا شاك ارتيكل نديرو لا فامي تاعو. باش ناجوتيو هنايا لي فامي كليكو على هذا البلوس، ناجوتو هنايا باغ اكزومبل فامي نكليكو على فاليدي. نفس الشيء بور لا مارك. نقدروا ناجوتيو كيما هكا لا مارك و فاليدي. هذا بي يو اشا سي البري يونيتير تاع لاشا تاع هذا البرودوي. باغ اكزومبل نديرو 1000 دينار. بري ديتايون حنا عندنا 4 بري دو فونت. عندنا بري ديتايون غروسيست ريفوندور و اوتر. نقدر نكتبو ديريكتومون البري هنايا اوتوماتيكمون تعاود البري. سينا باغ اكزومبل بور الغروسيست نقدرو نديرو بار بورسونتاج، نديرو له باغ اكزومبل 15% هو يحسب له شحال، يحسب لا مارج ويدير لك البري دو فونت غروسيست اكسيتيرا. تقدر دير بري دو فوندور 1300 اكزومبل. هنا عندنا ستوك اليرت. ستوك اليرت تاع هذا البرودوي باغ اكزومبل كي يلحق 5 يوليسينا لنا ريبتير دو ستوك. داكور و ستوك اكتويال هنايا نكتبو شحال عندنا في الستوك في الانفونتير. تحسب هذا البرودوي شحال عندك فيه. باغ اكزومبل لقيت 20 29. هنا الكود بار. الا عندك سكانر كود بار ولا دوشات تقدر تسكاني الكود بار، تسكانيه ويطلع لك هنايا لو نيميرو تاع الكود بار. ولا هذا البرودوي ما فيهش كود بار تكليك على جينيري و ياجوتي له اوتوماتيكمون هنايا الكود بار. الكود بار لي لوجيسيال هو اللي يكرييه. داكور هنايا هاي كونتيتي بور امبريمي لي الكود بار باش تلصقو في البرودوي. باغ اكزومبل نديرو ان تيست. هنايا كاين بليزيور موديل. عندنا كود بار تاع 4 فوا 3، عندنا تاع 2 فوا 4، كاين كود بار بلوس بري، كاين تاع لي بيجو، كاين تاع بروموسيون، كاين بليزيور موديل. نكليكو على امبريمي. على امبريمي بور شويه هنايا يطفيشا
هنا سي لو نون تاع البرودوي، هنايا سي الكود بار، وهنايا البري تاعو بري ديطايون. تكليكي على لونسي لامبريسيون تامبريم لو كود بار. سينو تقدر دير باغ اكزومبل كود بار الكبير هذا، كليكو على امبريمي. هذا يتسمى يجوز لكم هنايا لو نون تاع لا سوسيتي بلس نيميرو تليفون، هنايا لارتيكل يكون سور بليزيور لين، وهنايا سي الكود بار، وهنايا البري، اي فوالا. ونكليكو على فاليدي، اي فوالا. يتاجوت لكم هنايا البرودوي هذا هو الكود بار تاعو. وهنايا كونتيتي تاع ستوك، تقدروا هنايا تفلترو، هنا تافيشو كامل لي برودوي في هذا الطابلو. هنا تافيش لكم الديتاي تاع لي زونطري، هذيك الفان تاع لانفونتير طلعت هنا في اونطري وصورتي كي ديروا لي فونت. نقدروا ميم نديرو بور ان ارتيكل بليزيور كود بار، الا كان برودوي واحد عنده بليزيور كود بار. دونك نجو جوست هنايا، هذا سي البريمي هذاك، نقدروا نكليكو على نوفو ونجوتو ان دوزيام كود بار. كليكو هنايا نكتبو الكود بار ونديرو فاليدي باش تاجوتي الدوزيام. هذه مليحة اون كا باغ اكزومبل ان برودوي يكون فيه بليزيور موديل، بليزيور كولور ولا بليزيور غو. باغ اكزومبل ياغورت باغ اكزومبل، كل غو دايرينو كود بار تقدر تاجوتيوه هنايا كامل لي كود بار اللي عندكم. فوالا. بون نروحو هنا ستوك اكتويال، يافيش لكم هنا لو ستوك. مي بون ستوك نخلوها لافين حتى نديرو كلكو تيست بنعاود نرجعو ليها. هنايا كاين هنا الكونطوار، هذا الكونطوار سي الكونطوار تاع الفونت. عندنا بار ديفو الكليون سي ديفر. هنايا لو سولد تاع الكليون شحال عندو. هنا الكود بار تكليك عليه تفوت الكود بار يخرج لك اوتوماتيكمون لارتيكل، ولا هنايا باش ترشاشي لارتيكل. داكور، نديرو باغ اكزومبل 001 يخرج لك هذا البرودوي، كليكو عليه هنايا يطلع في هذا الطابلو. الطابلو هو يافيش كامل لي برودوي اللي يشريهم الكليون. باش تبدل لا كونتيتي تقدر دير لو راكورسي كونترول ا، سينو تكليكي على الكونتيتي و تكتب شحال لا كونتيتي باغ اكزومبل 5 فوا 1400 يبدلك التوتال تاعو سي 7000. تقدرو ميم تشونجيو هنايا بري دو فونت باغ اكزومبل تساعدو ديرلو 1300 باردون. اي فوالا، يافيش لكم هنايا البري. دون لو كا باغ اكزومبل الكليون كي تسيليكسيونيه، ديرو ان اكزومبل باغ اكزومبل واحد يحب يدي كريدي باغ اكزومبل محمد، باردون محمد. هنايا نقدرو نكتبو تليفون، كاين قاع لي زانفورماسيون هنايا، نيميرو تليفون، موبيل، ايميل، لي زانفورماسيون فيسكو، لادريس اكسيتيرا. ديرلو ميم لو تيب هنايا، ديرلو ديطايون ولا غروسيس ولا ريفوندور باش كي تبيعلو يخرج البري تاعو بار ديفو هي ديطايون. نديرو فاليدي باغ اكزومبل هذا محمد، باغ اكزومبل جاو 5 ارتيكل جاتو ب 6500، هو خلصك باغ اكزومبل غير 1500. تبقالو هنايا في لو سولد تبقالو 5000 دينار. داكور، ديرو فاليدي، نعاودو نسيليكسيونو محمد، و فوالا لو سولد تاعو سي 5000. تقدر تبيعلو باغ اكزومبل دوطر شوز، ولا تخليه ديفر كي تجي كليون ديفر. دونك هذا فيما يتعلق بالكونطوار. هنايا هذا السيرفاس بلو لي برودوي اللي يكونوا فافوري عندك يطلعوا كامل. هنايا عندك جوسكا 15 برودوي، تقدر دير 15 برودوي هنايا ديرهم فافوري،
تسمى يطفيشو كامل هنايا باش سي با لابان تسمى بلا كود برك بلا والو تكليك عليها دو فوا طلع لك هنايا في هذا الطابلو تاع الفونت.